السلام عليكم المتابعين ديالنا، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا دائما بخير وعلى خير واحسن صحة جيدة يا ربي ان شاء الله. ايوا الحبايب ديالي، هانتوما كما كتشوفوا جيت نشارك معكم اليوم يومي كيفاش كندوزوه في البادية، كيفاش كيجوزنا النهار. ايوا الحبايب، هانتوما من بعد ما طاحت الشتا كيبقى واحد الجو واعر. انا بعدا ملي كطيح الشتا وكتخرج القايله كيحمقني ديك الهوا وديك الجو هذاك، كتكون السحاب والقايله والسما صافية ما شاء الله. الله الا. ايوا حبايبي، هانتوما كما كتشوفوا نقات الغنيمات ديالي، جبتهم قربتهم من حدا الدار باش ملي تجي العشية يعني تكونوا قرابين. جبتهم هاد البلاصة هادي وربطتهم هنايا باش اصلا دابا هي العشية ما باقيش الوقت قد ما يعني شي نص ساعة وصافي ندخلهم فحالهم. شوفوا تبارك الله ملي كيطيح الشتا كيبقى المنظر كيبقى الربيع وتجي. شوفوا تبارك الله، شوفوا السحاب قوس قزح ملي كطيح الشتا كتمشي ما شاء الله. ايوا حبايبي، من بعد ما بدلنا الغنيمة ديالنا طلعنا نجيب لهم التعليقه باش ياكلوها في الليل. قطعت لهم غير الطريوات وعملت الحزيمه ديالي وحبيت انا الغنيمة ديالي باش ياكلوها. احنا في البادية راه كنضربوا التمرة ديال بصح، يقول لكم عقلكم هادشي كتشوفوا غير في الفيديو كيجي ساهل، اللي جيتي تجربوا راه الحبيبة صعيب والله الا تماره ندمه كيرتاح شي مرة. انت برك طلعتي الغابة، مشيتي للغلم، جيتي للدار، طيبتي من شغل الدار، طلعت قبل الغلم قبل البقر قبل، راه كيكون واحد الروتين ما اصلا ما تلقاش راحتك حتى تجلس ترتاح. ايوا نتوما كما كتشوفوا معايا تنقطع فيها ولا غادي تقطع. جبت عليها بيدي والو، حالفه لا تقلعت. ايوا ما عندك ما تعمل بصح غير الصحة والسلامة يا ربي. حنا سالينا الحطيب ديالنا ودابا جبرتونا هوادين فحالنا باش نمشيو ندخلوا الغليمه ديالنا ونعطوهم ياكلوا. راه ثقيلة، من بعد ما جاتني ثقيلة نزلتها تما. ايوا ها انتم اللي هزيتها بلا ما نعملتها في ظهري جاتني ثقيلة، من بعد رجعتها عدلتها في ظهري معوضه باش هزيتها مرتاحة. ايوا هيدا كندوزو حنايا نهارنا، وهيدا كندوزو الايام ديالنا في البادية في فصل الشتاء. وسبحان الله الغابة ما فيهاش البرد، الغابة كتكون سخونة. هذه غير جات حتى هي عندها الغليمات ديالها، طلعت من مورا التعليقات ديالها باش تعطي لهم الغليمات ياكلوا. كاميرا الله لا يصرف على شي حد ولا على شي مسلم. ايوا هذا هو الروا ديالنا اللي جبنا التعليقه، علقت عليهم تما باش ياكلوها في الليل. كنعلق لهم هيداك بالحبل باش ما كطيحش ويدوزوا عليها برجلهم. ايوا صافي، وهذا هو الفيديو ديالنا. دابا ان شاء الله باش نمشي نجيب الغليمات ديالي، درت لهم النخاله في البانيو باش ملي يدخلوا ياكلوها. هذه هي النخاله، ودرت لهم حتى التبن في. ايوا هذا هو الفيديو ديالنا. دابا باش نمشيو نجيبو الغلم، يلاه معنا نجيبو الغليمات ديالنا. ها الروا ديالنا دابا الغلم باقينا على برا، خصنا نمشيو نجيبوه. هذه النخاله هذا تبين.